إثماتي سماتين وقاذا غادي توالين. السلام عليكم ورحمة الله الزول في الهون. مرحبا سي سوان ارتزارة المغربية في سنة إقهدران استمازيغ أهيل بوساقيت ديانت نخدميث ذي شوي ضرون ذي سداويث نثوفيريتس نا لونيفرسيتي دو بويرا عندها يكرد كران شوال ذينا و يعني إلى المذن نا لي زيتوديون اتنادين على تقارن باللي يعدى البطل في اللسن مي بغا نقل خدمن يوث لا كونفيرونس في 20 افريل، ولكن مضبرا نتسداوي قبلنا راه شي كي وش كاع نسن لي زاجون دو سيكوريتي ويخرا يعني خرا المجاوزات نا الديباسمون اي ناس خدم يعني العنف مقال لي زيتوديون. نبغى نفهم تمثال ثقيله شو قدران دي سداويث نبويرا ودناوي خرا إن ماذا كلا لي زيتوديون هاد فكان تمغلي نسن في تمثال ثاقي، ولكن من قبل هاد نسكشم إن بكيون بوساقي أنو حد نسل تقرير خدم كيما ثنا ياسين وادنو غالارور ثمناط القبايل ميثكفاثا ادو غالثا اكاغ غوسناكي نقورا لانتوالي ثمناط نتوفيرتس تين ايواي غاري يزي شوال انداغ غوسناكي نقورا نوالا ذي الصنام اطاس قن مزيان اقمي طافن لاكو ذي غالن لامان ذاين اكس لحقن غر وطاس امجراح سيسن اكاغ غوسناكي ذا غاني كار شوال يار ان المذن تسداوي ثاكلي محمد الحاج اياكي من بعد ميتفغن غر وفريذ ايواكن اظلفن ازرفاننسن الزرف يوكن الماذ اذي حلفو اسلامان ذق مخانا داغ لا قارن اخاطر اياكي ماشي ذين يلان ذا خل انس داوي ثاقي اطاسن المذن اكس وحقرن لا ذغاض قوساناكي نقورا انداغ ان المذن ذب حريش انت مازيغث وفاند ايمانسن تقابلن امياين ناغ اين مقارن لي زاجون سيكوريتي لاكو ذكراغ قمذانن يقدشن دي ثكباني تسمان لي جيال يقدشن ذكواطاس انت سداويين نتمورث نلزاير انداغ امذاناكي سخدمن خراغ نتاويلات إوا كان الحقران إن المذن نحريش نتمازيغث أما غذلو ماس أما غذ سنسالي بوزال ذاين إدي خلقان خراغ نمجراح سجن المذناكي بحريش نتمازيغث غفاياكي فغن دغارو فريد إوا كان أظلفن استخار نمضبار نغالن لمان إكقدشن ذخل نتسداوي ثاقي وذاغن أدوثن غفلي حلاغ أنداغ لثتسيدير تسداويث أكلي محمد الحاج أمعنا غيغالن لامان أورثن جينا راغ إوا كنث كملن ثيكلينسن نسالام ثفراث إن المذناقي إوا كنث حلفون سلامان دخل نتسداويين ناغ دخلني مخان أنداغ لقارن. مرحبا سي سوين ثيكلتني ظنا شكرا مثلا ياسين في تقرير يخدم أمكي تزرم تمثل بوساقيد نهضر فشو يضرون دي السداويث ناكلي محمد الحاج دي ثوفيرت أمكي وندنيا خيراهم إن المدني كرا لي زيتوديون إن شاء الله هذيك شمني كيدنا باش تفكن يعني ثمغلين سن اف ذا شوي ضرون ذي ثمناط انثوفيرتس ثم زواروت الا كذنا ماس مزيان عبان ذا ماس يقلاني كيدنا سي الجزائر ماس مزيان عبان. السلام عليكم ازول فلاك عسى ما كايما ازول فلاك ازول فلاك ماس مزيان نبغى كان يعني مولا شغلي في يعني غاد فكض كرا الخبارات ذا شو قدران دي سداويث انتوفيرتس نا يونيفرسيتي دو بويرا نسلا يعني باللي كرا يضرا كرا شوال ديالنا قال لي زاجون سيكوريتي وكذا ان الماذن وك لي زيتوديون ما تسعد كرا الخبارات سي مزيان فزورا سينا مدينه زلفلاون زلفلاس في الفيديو كنت توالين في مثال كي قدرنا كريبوها ماشي باين بنبر وباين تواسن يساوي الجزائر ذاك ين الماء ملان اذا ملان ديك في الجزائر زرانا مثل الحاله السداويين مثل الحاله اللي سيتي يونيفرسيتير يري الحال ريكروتمون باين سعد كاين اسم اللي étudiant de l'université de Moulins كيري الحل ريكروتمون سو في باز لا فوايوكراسي دونك حاس مد من السيف الكربار ما الكربار سمو داوي الا ديك صندوق فوايو خاصك في الداون هذه خدمه اجون سيكوريتي مالوريزمون مساعد دوك في مسالم كاين اللغه دي اجون سيكوريتي فكرت الجيرات سولفني سي لي ستوديون ويدي دراني ظلي ماشي كيعرفوا كاين سما با اوكي ولكن مزيان السي مزيان يعني الله ينعم عليك قرض باللي كتيني تعدات سي السداويث يعني المشاكل لاقيت ولطن ولكن نتواليو ذي ثاغره ياكي لي بروبليم قد تغال الكثره يعني لا فيولونس دون لي زونيفرسيتي
ماشي د الحاجه يتوسنن مقبل ثوغال يعني سي ان فينومين الظاهره وري اللي ذا فينومين يا حبيبي وباك بينير دويت البوم داس ناس ما الشوقه كيرون 2005 2006 2002 كاسميك شما ذا الماء الناس قريب غانا ايتيديون tout simplement parce que les islamistes de l'époque ils ont été des كبار نا كوليغ نا ذاك دا شوف ليسونسيال وفانتي ديال قيمه ولبعد على في الجامعه انا نصف في الجامعه دا سويت وغال قريب يتنغان زمنت فلاس لوجال دايور pour l'occasion لوجال احنا ندير بيرو ناسيونال وين دا ولي ممبر سنا في بلان دي ناط بومرداس يوند من فرجاز ضد جير في 12 دقيقه كنا نغلص الله اكبر الجهاد دونك تيماجين دونك ماشي لا فينومين دا جديد اين يسوهمن كيما تمسكي اين يسوهمن سي كو دي ريسبونسابل لادمينستراسيون في الدولين استخدام اللعيبه الملكيه سوا لي زاجون سوا استخدام لي زورغانيزاسيون اكنا دجنا بروبليم ما الا جالسن لي زيتيديون اكني دابا السداوت واحد الحاج البيرتي نفس من كونفيرونسي المند البرانتون دابا ما يلو بروبليم جالسنا حنا نداوي لي زيتيديون نستخدم لي زيتيديون ايفيدامون زعما كومون سا سباس باسكو لي يونيفرسيتي غونغريني بار لي زورغانيزاسيون ساتيليت كم كل كان كيخوي شو تخدم لوجات لا تخدم حماس اساتو تخدم لي تاج تكشم دي افلان دونك vous savez un peu la marmite تاكل لوس خاطي دي جماعه اللعيبه اللي كيف نداوي ادر اسنسنا دي زيتيديون كنا ديفانا سا باللي مشكل فينالمون ماشي ديتني لادمينستراسيون المشكل فينالمون قارين المدن جالسن ça va bien c'est tout virus mais malheureusement j'ai pas pu rencontrer les étudiants pour d'autres choses parce que là ça marche actuellement 4 ضرب الاسلام واللي حرات الصباح ضاغني لي سنين اكني دنا يعني بديت راسومبلين دون ان اونفي وكنا فرنسي الدوي ثم اما يروح للشاب سيكوريتي ني انني يد اين باراغراف سي كو لو ريكتور كي ايتي مون دويان à l'université de Boumadès, M. Badari, et durant le recteur de Boumadès, il dit je ne peux pas prendre parti des conflits armés tout simplement parce que pour lui, le chef de sécurité, c'est un élément du LUGEL, ce qui est très grave parce que LUGEL est une organisation estudiantine islamiste. Je suis le chef de sécurité de l'organisation les islamistes. Ce qui est ce qu'on demande au recteur, c'est pas de trouver, c'est pas de prendre parti, c'est de trouver une solution. Les éléments, l'UGEL, saccagé l'administration, il n'a pas porté plainte. Le job, il est pacifique, c'est le moins وتصور ان في فورس بيبليك ديتيرمينيت كما كان يدافعوا لنا كيديوش انفيرنس يون لو شاب سيكوريتي نون كيسيون في المصادره الناس سي تري غراف نعم سي مزيان ما غاشتكي الاول ني ديسيني نوار التيروريزم للدوير ولاش لي روبير ني دي لوا ني فوا مي 2016 مازال غاسان تشكار اللي كنا اللي كتسداوي والزرزره ما ديما كديو غالتنديتنا لا سي تري غراف او ليو كو لي étudiants ça un climat serein avec les moyens avec la sécurité avec les كل شكل الماء اللي يخمم في القرايه مزيان نفا ديما نخمم فراونا غيسكردو غندقلنا صغنا ندير سا سي irresponsable il doit c'est irresponsable de l'administration et en plus de ça ce n'est pas une pratique propre à Bouira c'est une pratique propre à toute l'université de l'Algérie et c'est malheureux يعطيك الصحة سي مزيان عبان أكيد شكرا غطاس أفثمو ليا كينك أكدينا حتى نميرثيك نروح أن الماذق مثلا زين الدين عماروش ذن الماذي سداويث ذي ثوفيرت زين الدين السلام عليكم أزل في لك أجمع سلامينك زين أزل في اللوان تلمهنوني نضع عظمر ذوي التقنون صحيت زين الدين يعطيك الصحة أجمع أكيد نشكر غطاس زين الدين مولا شغلي نبغى كان نسلك كراو يعني لي ديتاي ذا شو قدران ذي يعني السداويث انتو فيرت كتشيني ذن الماذي نافوز اتيتوديون اي غير شوالاكي يكرد يعني ذا شو السبه ليس زوارا لقد ضم ليفيرمون يكاتي depuis le 19 avril ils ont annulé une conférence avec force des agents de la sécurité, ils ont agi avec force, ils l'ont réprimé, agressé, ils ont
كان démarré de travail de 4 jours نتا يخدم لو رابور الناس لي زيتيديون زينا نجمع نتفاصل داغريسيون دوكلن بون دوكلن هذا سمينا تنمية لكن ما وقف مازال ما وقف ما ياكل ديبارتمون دوكلن راه في الحق خدمنا بليزيور داسامبلي جينيرال سوف une plateforme de revendication légitime tout à fait légitime مانيزا ذا شوث ذا زين الدين سمحي معك وليك كما ذا شوث لي روفونديكاسيون ياكي ذا شوث لي روفونديكاسيون ليجيتيم ذا شوث لنا طلبا يعني le premier point c'est bien garder en conseil de discipline le coordinateur des agents de la sécurité garder en conseil de discipline on souhaite qu'elle soit aussi sévère qu'il le faut par rapport à la gravité de l'agression en attendant la commission de discipline on exige sa suspension parce que Horn ça présente l'université actuellement de là où la sécurité sa présence est une insulte finalement. Le deuxième point c'est bien revoir les prérogatives des agents de la sécurité خاطر الثورة ضد الروا يسعى le comportement يسعى داخل l'université ils sont les premiers acteurs ماشي de l'université mais les étudiants qui sont à l'université. L'autre point de revendication c'est bien la liberté d'expression. لا ادو غالا لي كونفيرونس هادي الا قد حسن ما الا نبغى نخدم كونفيرونس كيل سوا لو تام سي بور ديسكوتي ابورتي ان بليس ا نوتر يونيفرسيتي. نعم ذا شو التيم لا كونفيرونس تبغى يعني نقل تخدم من بعد كنت جناره يعني ذا شو السوجي لا كونفيرونس هادي ذا شو التيم c'est bien par rapport au 20 avril histoire et perspective ni plus ni moins. يعني فسوت يمازيغن يعني اكزاكتومون ومن بعد دوك الجناره تخدم بلا كونفيرونس كي دي لونيفرسيتي فوالا لو 19 تبدا لا كونفيرونس بون اون fait notre démarche نكون نكشني نيوزنا لون في تبدا لا كونفيرونس يماني ديفكا لوردر le recteur en personne de réprimer cette conférence à Nisa. Ils ont agressé, ils ont menacé des étudiants iraniens grièvement blessés. Comment ils vous ont menacé يعني من في اللاون اسك تشيني ثلاث ديالنا زين الدين Exactement. Wali une fois que je me dis les agents de la sécurité même des intrus يعني إذا les vidéos qui montrent les détails les intrus يخدمن بين يخدم لي كورديناتور دي agents de la sécurité شي قاعد هذه صغر الخيوط سي لا بريز كوبينا بالتريسيتي زمرني زيتيديون زينا يحوزن زينا يوثن ام داك ولا قلنا وكي يوثن زين ديناسك دي سبيطاري قلا ثورة خاطي إما نيجي راح على السبيطار بون زيوانتي دي فغد جو بونس لابريميدي مي كان اي تو مي كانت دماري دي طرافي دو 4 جور et la fait son rapport de l'administration on attend donc 15 jours depuis on doit attendre 15 jours par rapport à l'implémentation 15 jours depuis le 19 donc انا زين دين يعني الخبري دي قارن باللي الا استخدم يعني السلاح شبحان لارم بلونش اسك الخبراكي صحه اسك الا يوني سواج رحنس شياكي بون لارم بلونش ماشي مي بس قلت تخدم اللي ديجا تخدم تانيزا شي عند لي زيتيديون شي عند لي زيكسترا داخل لونيفرسيتي يوكل لا ادكشن افيك فورس لا فاكولتي ايكونوميك نكوني الناس مدينه وين فغانا ديك ما داكشي اللي نكوني اون بروتيست كونتر سيت ادمينستراسيون اون كونتيست d'une manière pacifique. Mais ils ont cherché l'altercation بين جبدن سلاحات نسن جبدن دوز زالات جبدن السنفلات جبدن نتاعين وداكل ما عرضان تلقفو يروح عرف الطريق اللي يفقد ذقة. اسك إلا يعني دي كونتاكت او كذا امض برام زوارو تسداويث نغلو ريكتور اسك يا ان كونتاكت غير لي زيتوديون او كذا لا ريكتور. Voilà, on a convoqué le recteur
صافي 2 جور غير لونفيني يعني ذا يحبسن لا كونفيرونس إنايا il a qualifié l'agression il l'a qualifié comme une faillite à la réglementation. Il a pris à la légère l'agression et dit que c'est une insulte. Il nous a même exigé de reconnaître nos erreurs comme étant les provocateurs. Il nous a même traité, je ne sais de quel terme, mais l'essentiel c'est l'université n'a pas forcé la conférence. Alors que l'agression, il n'a même pas fait de commentaire. Il n'a pas la loi, il les ordres. Déjà, il est recteur. Ce qui veut dire qu'il faut dire ça. Donc, il n'a pas assumé ses responsabilités. إذا شو يعني يتخدم ذا شو تخدم يعني ثورة أزين دين اسك إلا نسيتين اسك ثلاين مارش اسك يام بويكوت الساقلي زعما بغا نساقلي سي كو نساو الكاريو في لا مارش باسيفيك تروح في لا فاكولتي سونترال على النيفو بور لونيفرسيتير اون فوا نفا في لا فاك نفاد لا بوليس مقرغد الله فريمون ريبريمي دي مانيير دي بلو فيولونت جمعا 16 سجن دوكا النهار الحبس اللي كان ديال سمسرحن هو تاع الكوميساريا عمرنا في التي في l'organisation l'UGL XAN comme président d'honneur du coordinateur de l'agent de la sécurité ودي يقاقرسينا كيدم كل جماعه ودي زين دين سمحي فكان يعني وكذا غادي تبعنا تفهمن l'organisation اكي l'UGL اسكي يعني سي ان سينديكا des étudiants. L'organisation de l'UGL, c'est une organisation estudiantine d'obédience islamiste. Il y a la wilaya, il y a l'université ساعات ملي تلاقي بويره يعني فك الدقارن وكذا كتير كل اليونيفرسيتي تخدم لا فيولونس اللي هي لاكسيون ارا خدمن d'ailleurs même le président d'honneur نسن avec ce statut de متاي غاغريسين l'étudiant يقينا اي غار يعني دي تو فيريت تستخدم لا فيولونس يعني اي غار الحاله ياكي كاين ديال رايو لا ريسبونسابيلتي تاع لا البريمير ريسبونسابل لونيفرسيتي il n'a pas traité avec les étudiants réels l'université تخدم les organisations d'ailleurs ساقيني جمعيه السنه تجاري في دي مناطق باللي لو كان اللي سيسبوندين هذيك لو كورديناتور دي لاجون دو لا سيكوريتي هذا غلقن لا فاكولتي دونك باقي ولا لانكومبيتونس تاع جيري سيت يونيفرسيتي. اذا شو ثلاث طلب ثورة زين الدين يعني ذا شو لا بروشين ايطاب ذا شو يعني يمسكوا واقينم نون ذا عنده هذه يروح كاسكو فو دوموندي ثورة كاكينا رجعين دوكا لاكينا ايديفون سي الكوميساريات دروحان ثورة كاكا لا موكيبي لو ريكتورا توت لا نوي توت لا جورني بقين باقي لما يولي واس ميدن الجماعيات ونكون جرمانيا ديمقراطيكين في الدم لي ديسيزيون ميدن الدوكليات يمرنا نهضر انا نطف لا ديسيزيون دوينا نخدم والثاني بيسدون. اسكو تولي باللي يزمى الحاله ذي لي ان بويكوت ناغ يعني وتسيلينا راه سورتو لي زيكزامان يعني ثورة سي لا فان دو لاني عندها هذه اللي ناطس لي زيكزامان لي زيتيديون نورمالمون هذه اللي دون اون فاز دو بريباراسيون اسكو تولي باللي يزمى الحال يعني لي زيكزامان يقول تسيلينا راه نكون ماشي زي انسان كديتيزت مي مايلا لي كوردينات مي مايلا لي ريفونديكاسيون ماكملنا دون لي كازي توتاليتي si elles ne sont pas satisfaites nous connaît on servira personnellement on baissera pas les bras le combat continue je vous donne un message militant صحيت زين الدين اجمع يعطيك الصحه افتمو لي كينك هكا تشكر غلطه 16 زين الدين اماروشي قلاني كي نغدان الماء ذي سداويث انتو فيريت ثان ميرثيك اجمع نروح رقمتنا امازيغ ثم سويث ذان الماء ولاد نتا ذي سداويث انتو فيريت
امازيغ السلام عليكم الزوف لك يا جماعه سامعينك زوف لاك زوف لا زوف لا ونكون قديش مقوتين وقد لنا سوما تايرنا طولا صحيت امازيغ ما كنتش كرا غطى سميتك شمضا كيدنا امازيغ نسلا يعني زين الدين ذيون يعني انا الماضي تداوي ثنتو فيرت كتشيني ذا عندنا الماضينا يعني ذا شو قدران ذا شو الشواله كي جان يعني نستخدم القوه نستخدم لا فيولونس مقال ان الماذن لي زيتوديون تنمرتي كيما نصار دي تزوار عندنا نقدينا شينا تنمرتي زين دي داغن كشي سمي ولكن ولا ذاكي اين دي لاند الموفمون 80 20 فيرين 80 وين دي لاند تيجي وجو شنو دي سوا توفيرت لي مانيير ني لا فيولونس لا ريبريسيون يخدم القوه راكي يخدم لي ستوديو مازال ذا شنو دي تيريتوري سورتو سيكل ذاكي راه نسن مليح ساس دويت توفيرت وانا حسن وانا بيشين او جينيرال نخدم دا مانيير باسيفيك ديموكراتيك مالو هاد سلا مزيان دو مانيير باسيفيك تويدو تدنكيرا نسخسار ودنكيرا رشوال ودنكيرا سيدا من نكير داشين يفريد نكير دنر تجميل تدن سمشتي وقال يغالين 20 يفريد تكشيشين يغالين ورش يغالين يبغى ناس يموت 14 جوان 2001 نبغاش نفيد نسمحتي نساعشين والسنة كي كان نساع في 12 يناير نساع نعم دونك امازيغ نساع امازيغ غيتسلى ذاك ما اورجينال نخدم اتو موين اتو مانيير كو اذا خدمن نكوني غاتوري كي نخدم لا فيولونس اتوري كي ساعه نسخسر دونك قلا اتوري كي غريتو نعم بغاك انا يعني غدو غالا غرواليك مزيغ باش تفهم وكذا غادي تابعا يعني ثناض باللي لا كونفيرونس كي ذي سمكثي نتفسوت انت مزيغ وكذا غالين يا المزيان يعني سيتي سا لو تيم دو لا كونفيرونس سي بور ال 19 on a organisé cette conférence le département انت مزيغ ذا سمكثي 20 افريل 80 ذا سمكثي سوتا فيرجنت ناتينيون لا نسني نكون نخدم اين ملزمه لكن عندنا وكذا دي صوبن تحكون اني ضرندي في 80 نقول 2001 ولكن ما غناش المذن توفيرت هذا علما واضح الصندوق شو بيضران دونك لو بوت يعني امازيغ سيتي باسيفيك يعني سيتي باسيفيك داير كليش على فيديو قارناش ونيش انا راه تفوت ولا ما يهضر كليش على فيديو نش على فوتو امشي يعني من دالون فيها حفصنا لا كونفيرونس شينا كاين لي كونفيرونس شينا ايفيدامون شوفايت نيت شينا كاين لو كورديناتور سيكوريتي نا شيف سيكوريتي نا ضاع كيمشي سما باسكو ذاك لعب النقص ذاك واش يقال كورديناتور واش يقال شيف سيكوريتي ممكن نكونوا نعلم هذا شوفهم ذا يجمع نكستيرن يجمعوا نظروا هذا شو يروح هذا تيان تديو بلان اير يدون شحال لي فيديو شحال تفوت شحال كلش زين ظاهر مثلا الصوت الساعه تدينا انا مازال نعم امازيغ فاك انا دنظر يعني الكورديناتور كاين مدبر كاع مزوارو يعني لا سيكوريتي الى ليا او ريكتور يعني يمك ذا شو وكاس يتسكن يعني الاوامر نا القرار باش هذا يخدم الشيني ذا نشتني شوا déjà مثلا كاع c'est un président d'honneur l'organisation satellite l'UGL normalement c'est l'ex-président il y aura le président d'honneur l'organisation satellite les organisations satellites كم تزرع ما كنزرع نكو يقبلين نزرع الجزائريين اخدم من سن سوا لي داويت ناضي كيما اخدم من سن شي تروزون لي موفمون تروزون ما غناش تروزون لا شو تقول لي موفمون باسيفيك تصور لا كونفيرونس كان كيبدين تقول mais on compte comme faire un gala musical d'ailleurs avec cette originaire sans problème sans violence donc il تقوذن نكوين ولينا كو الحوذي في وجودنا ولينا كو الحوذي ثروت هني تقوذن اسكو تولي باللي الموفمون يقد لا فيولونس امازيغ يعني الموفمون يقل يعني العنف نا لا فيولونس الا ذي تسداوين النظام ماشي كان ذي ثوفيرت نكين كاين ولا في توفير الا سداوينا كو تمورتز دايريت مي توفير تيزاد داين جازن سورا قلاشي 19 افريل جوسكا مانتون
concernant jusqu'à aujourd'hui les agressions, les menaces, حصل كاين داير تورا واحد التجري كاين نشاينو انا شنا دي سبيطار وحوزن تلموس دونك لي زاغريسيون ديريكت شي فوالا وفنا الراش دونك فون ديريكت لا فيولونس هنا لكن هذا يدينا هذا نطيب يلقاو قديش النظر داغ لا فيولونس كنتي نتعاش على شي الفافري لا الفافري لا سي ليفينمون لاني نتعاش في الديب دو لاني ما لا فان دو لاني لا فيولونس اي دو مانيير رابتيز دونك اين نديري كاين من راك شغله من اختي دايتو باش وقد النض يعني امازيغ باللي يتواجه راحه ذي سبيطار اسك سي ان ايتوديون سي ان ايتوديون هذا كيتو فيرسي قار دونك اقصي شاكينا نحيزه وسنت رد قرض وسنت سلموس وسنت سلموس امازيغ والله اللي ضاربين نظر شي ساتيليت كي شواش وذني ندي تخدم من يمذن السن هني تظهر توند لي جون توند لي جون اكسترن يونيفرسيتي خدمت ندير عليا سوليسيون اللي يجي د سيكوريتي ناصوا دي زوت سوليسيون انا كاع اللي دار شغليه دونك كل سوالنا داك لا باسيفيكاتور كاي اذا ذا شو الطلب امازيغ ثوره يعني دابور فار كان غدي نض دينا عناك يعني اسك الا نسيتين ثوره ديال اليونيفرسيتي ثلاين مارش هذا شو قلنا ثوره سوريا كي ثوره قلان اوكيبي ريستوران توفيرو تقلا دينا فاش واحد كي دينا شعب ديال لانوينا لين لانين المازن دونك لانوي كيا كذا جات نشعب ديال سياسه كصباح درنا المازن نظن تيلي الاشياء فاش واحد تيلي لاجين دونك نهضر نقول سميت لي زاكسيون توجور قلا باسيفيك شي ديجنا فاتور قلا باسيفيك تور نسخسر ونودي ون وندي كوفري نسن ونهني يعني على حسب وليك امازيغ يعني الفو بروفوك يعني استخدام من العنف القوه مقال نون لا فيولونس فيزيكمون لا لاغريسيون فيزيك لا لاغريسيون مورال كان بنات اذا زواره عندي ضرون ديال فافري الكاتور ذا يسداو تيجي وجود نشد نتي ديال ورا ذاك لانت ميم الشغل جاي فميم ضرا يونيفرسيتي ميم ثغرمت لا ريزيدونس يونيفرسيتي راه قلت لي دين وراش تحداين انش كذا عن مازال دينا راني تكمل اذا كوني كي تساوين كوني توخر نوفري ذاك نش ذا شو الطلب مثورة مازيغ ذا شو الطلب ثنون نسعى في البلاتفورم دو رونديكاسيون نخدم سي لي زيفينمون يقول 19 دونك تم زوار انظل قوم ذا نجي واجد بالذات واجد جريسينا كي جانا المدى قلنا افكشن سياجيه سي لي موجاج ديفينيتيفمون في الحوايج هذاك سينا كاين تنقلني لا نسعى دان سي لا ليبرتي ديكسبريسيون زين تولي كيش داوينا ندير توفيرت ولا شي اورز مرات تخدم لا كونفيرونس اورز مرات تخدم انا اون اكتيفيتي دونك توجور لي زاغريسيون توجور عويقني وفلان توجور تيلين الكوفرين هنا يعني الطلب باش تيلي هذه لي ثيلي اللي بوال ثيلي اللي يعني ذي نعم لا نشتاق يكون الطلب نشتاق غانا كاين المال ندير توفيرت ورنشا لا كولور بوليتيك غاسا كي غير انت ساتي فانا سمسخون واش يقال له ماكي لو ارشي ديال فاش نكوني نفاسني نشياكي سي لي زريقين واش نكوني نكوني ذي مغناش نتللي ايش دواني نتللي نحاول ايش دواني ذي مغناش نتمزق نتللي ونسعى تما تظلمات ني تايفوش وقال دينا انا يعني ولكن امازيغ ناند يعني اد قرض باللي بغانا نسمسخن الموفمون ياكي لانه قال دينا باللي يعني ذا الماكي قلنا ذفيرنا لا شو تنادي موالين الموفمون ريسي موفمون تي باسيفيك ديرون شيمان بالموفمون باسيفيك ونشخصار ونخدم ما ندير دونك هاد الشيء انا كيديمونطري الفيزاجيني نيسيان اش قارن لو ماك ولا ارشي دو ليفيفاس دونك تفنك وديك الشنت شو دونك نكوني نشتاق ونقبل راه اشكو ذا جيم لا انت كل طون بونس ذا جيم ذا لونيفرسيتي اللي ضموا كذا اللي انت كل كولور بوليتيك ذا مي ماشي شي سنتين خدمها ثوره اقلا ثوره الدوانيه ذي اللي هنا ثوره يعطيك الصحه مازي غايمه اكيد شكرا غطاس في ثموليا كينك وتمني غاون ان شاء الله الخير توضم الفغنون امازيغ تسماويث انا الماذي سداويث
نثوفيرت قلاني كيدنا ثانمير في كاغما اضروح الاستاذ عبد الوهاب زعتري بروفيسور على اليونيفرسيتي ذا موسنا ذي ثاذا مسا بروفيسور اليونيفرسيتي ذي قسنطينه سي عبد الوهاب زعتري السلام عليكم أزول فلاك اهلا بك. وعليكم السلام ورحمه الله أزول فلاون، تحيه لكم والضيوف المستمعين الكرام. بارك الله فيك سي عبد الوهاب. سي عبد الوهاب يعني vous êtes prof à l'université يعني والامر تاع العنف يعني la violence elle est en train de gagner à l'université malheureusement يعني c'est un phénomène qu'on est en train de constater يعني راهو يزيد وشفنا انت حتى في l'université de Constantine l'année passée on a vu du violence يعني extrême واليوم رانا نتكلموا يعني على la violence في بويرة. Qu'est-ce qui se passe dans les universités algériennes? Oui, ce qui se passe dans les universités algériennes, c'est une mauvaise prise en charge des problèmes posés par les étudiants. La base. Il est vrai qu'aujourd'hui, les gens, les étudiants en particulier, n'ont pas de lieu où protester ou manifester. Et l'université, pour les jeunes, reste un lieu de rencontre et un lieu d'expression politique, sociale, économique, pédagogique et l'achéré. Donc, les étudiants manifestent un petit peu leur mécontentement, parfois la non-prise en charge de leurs problèmes. Ce qui se passe, Lyon, il y a deux volets. Il y a un volet local, donc qui est la gestion propre sur le terrain, et puis il y a le contexte national où nous sommes entrés dans une instabilité. ومن هكذا نروحوا نلاحظوها نلقاو تتكاثر هذه المشاكل من الجامعه هذه اللي شومر الغردايه الماك الى اخره. اما فيما يخص الجامعات هو في الحقيقه اصلا لو غارديناج هادو لي سوسيتي دو غارديناج هادو سون بار برينسيپ elles sont recrutées et elles sont payées pour une fonction, c'est de sauvegarder le bien-être des personnes et les biens de l'université. Mais اليوم طلبه نورمالمون هاد لي غارديناج يحفظوهم هما من لي زاغريسيون ولا تعكس الايه. يعني شوف يعني تعكس الايه سي لي غارديان كي رانا نشوفوا سي عبد الوهاب يعني سي لو كونترير كي سباس. يعني رانا نشوفوا باللي هذا لي زاجون دو سيكوريتي هما راهم يستعملوا العنف. يعني سي تو كي يوتيليز لا فورس. Le rôle, c'est de protéger les étudiants contre toute forme d'agression ou de problème. Ou les gardes, ils jouent un autre rôle. Mais maintenant, qui est-ce qui est responsable de ce rôle qui n'est pas adapté et qui est contraire à leur fonction? Qui en est vraiment responsable? Là, je sais qu'à Constantine, sera quelques cas en plus de l'année passée où on a lâché des chiens sur des étudiants qui étaient apparemment pacifiques, qui manifestaient pour demander question de l'emploi ou il y a 2 ans aussi, il y a quelques enseignants qui ont soulevé le problème de la responsabilité la souveraineté de l'enceinte universitaire, mais des questions ont été posées, on n'a pas encore les réponses aujourd'hui. Quand il y a des événements qui m'aident, donc ça finit par retomber sur les plus faibles. Qui c'est qui leur donne يعني شكون اللي يقول لهم يعني الأوامر؟ Qui c'est qui leur donne يعني d'agresser les étudiants? Ils dépendent de qui? Est-ce que le recteur c'est le premier responsable? En principe, le recteur est moralement le premier responsable, puisque s'il y a un événement, on lui rapporte tout de suite avec l'événement. Maintenant, d'un recteur à l'autre, qu'il y a un directeur qui savent gérer, qui essaie de prendre les choses par le dialogue, ou là, il négocie avec les étudiants, ils veulent prouver à leur patron, chez eux tout va très bien, ils sont capables de neutraliser. Qui m'a dit Toufik, général Toufik, qui sera le 5 octobre 88, qu'est-ce qu'il a fait? Il a amené des soldats, ils tiraient le Shabab. C'était pour prouver les gens qui voulaient prendre le pouvoir, il est capable de neutraliser toute révolte contre le pouvoir. Donc, c'est un recteur, ils essaient
de neutraliser ou de calmer هذيك la situation ساعات ils sont mal compris ولا حاجه et la catastrophe arrive. نعم يعني سي عبد الوهاب انت قلت tu as dit بلي يعني c'est un lieu d'expression ولكن on a vu يعني ce qui s'est passé à Bouira les étudiants ils voulaient faire une conférence donc sur le 20 avril et on a entendu ces étudiants qui ont dit que c'était une conférence pacifique. Malheureusement on a utilisé la violence contre eux et il a dit aussi que il y a des donc si on appelle ça les agents de sécurité hadou ils sont là pour casser tout mouvement يعني tout mouvement qui s'il est né dans l'université on le casse. C'est ça, il joue le rôle de police, où les manifestations sont interdites, alors que le rôle, c'est de préserver les gens qui sont à l'intérieur, surtout les étudiants, quand ils sont pacifiques. Donc les rôles, donc ce qui se passe, mais les gardes, à mon avis, je ne pense pas qu'un garde puisse utiliser la violence sans qu'on le lui demande, sans qu'on le lui ordonne. Maintenant, qui est vraiment responsable? Donc quand il y a des problèmes à la justice, moi je n'ai pas donné l'ordre. Alors, bien sûr, ça retombe sur le dernier agent avec le problème. Mais ce qui est grave, c'est l'instrumentalisation aussi de la violence à l'université. Il est vrai que l'université, francisant, la gauche, la droite, islamiste. Nous sommes entrés dans une autre phase d'instabilité et les gens protestent contre le pouvoir parce que vraiment ils en ont marre le pouvoir. D'où les expressions politiques, le MAC, les chômeurs. Et nous allons voir, si le pouvoir ne change pas, nous allons voir une multiplication de l'instabilité sur tout le territoire, à mon avis. Donc on va instrumentaliser. ينوضوا تاع الماك يبعثوا لهم وحيد اخرين انتي ماك ينوضوا انتي ماك يبعثوا لهم تاع الماك. Et c'est l'instrumentalisation يعني تاع les groupes هذو politiques ولا culturels ولا هذا هو المشكل اللي رانا داخلين فيه. Donc vous pensez que le système joue sur ça سي عبد الوهاب يعني هو اللي يعني كي يكون ان جروب يجيب له الكونتر تاعو باش نعم de plus en plus il va jouer sur puisque l'instabilité donc يجيب لي شومور ينوض لهم الناس اللي تخدم يجيو لي تاكسيور هذوك اللي عندهم نيميرو يخرج لهم لي فرودور يعني كل حاجه لونتي دوت تاعها سي l'instrumentalisation des groupes politiques هذا كيما يقول لك هذيك في مصر تنقول البلطاقيه هذوك باهي يكسروا تو موفمون. Alors que normalement الجامعه يعني سي عبد الوهاب l'université هي الاساس يعني تاع une société qui est dynamique, une société qui veut bouger, une société qui veut avancer. ورانا نشوفوا malheureusement يعني des phénomènes qui sont en train de prendre يعني de l'ampleur surtout la violence يعني كي وصلت l'université ماشي حاجه واحد اللي ممكن يتفهمها يعني. Oui, يعني l'université c'est l'expression يعني la meilleure expression تاع المجتمع parce que là il y a des débats avant d'arriver à manifester ou là il y a des débats, il y a des discussions, il y a يعني des lectures différentes الى اخره. Mais انا نقول لك le pouvoir en place هذا comme c'est un pouvoir فاشل comme c'est un pouvoir non élu يخاف منها بزاف parce que je vais vous donner l'exemple. De Gaulle qui était l'homme historique de la France, la Deuxième Guerre mondiale, quand il s'est installé comme force, il s'est imposé aux Français. Au mai 68, ce sont les étudiants et les enseignants universitaires qui l'ont poussé à la démission. S'il y a incompétence à un niveau donné, mais parce qu'on fait 4 ou 5 ans de mandat qu'on doit s'éterniser, même si on s'endort ou les années. Les étudiants en France et certains enseignants, au mai 68, eh ben, De Gaulle, ils lui ont dit bon, tu as un très bon passé, une très belle histoire, mais les temps ont changé et il faut céder la place à d'autres forces. Voilà, سي عبد الوهاب يعني est-ce que vous pensez باللي
le système il a peur des mouvements يعني d'étudiants, des mouvements d'université. Oui, il a vraiment هادو هما اللي يخوفوه باسكو جينيرالمون les autres mouvements c'est واحد نقولوا فيه سوسيتي العمال ولا حاجه اون بو توجور بون نزيدو ناسيوني السالير بور اون اني دو لي لوجمون لا شيرتي دو لافي اون بو يعني كونترولي لي بري ولا ندخلوا في المديونيه ونجيبوا الزيت نجيبوا السكر. Mais les étudiants, c'est difficile parce que les revendications, parfois, ce sont des revendications de principe. Par exemple, ils peuvent commencer par là. Ils veulent qu'on nous impose les responsables universitaires. Pourquoi on ne passerait pas au vote ou là, au moins la moitié des responsables, la moitié des quelques responsables et on fait un vote sur un groupe de مثلا. Il y a la demande de la démocratie, ceux qui la prennent en charge, ce sont les universitaires, parce que qui ont le temps d'étudier. نعم يعني كي نشوفوا باردون اسمح لي سي عبد الوهاب يعني كي نشوفوا لو سيستيم ولا يعني المدبرين تاع البلاد لي ريسبونسابل يقول لك باللي حنايا اون فو اريفي ا ان ديفيرسيفيكاسيون دو ليكونومي يعني حبينا نوصلوا للطاقه تاع الشباب لينيرجي دي جون لو سافوار العلم لونيفرسيتي او كور دو ليكونومي يعني هذا كلام ما عنده حتى معنى. نعم هذا كلام فارغ يعني وهذا كلام تاع نظام اللي عنده حاجه واحده بقى يديرها هو ينسحب في اقرب وقت لان منذ 20 سنه وهما يتكلموا ولا حتى 30 سنه المرجل وهما كل مره يقولوا رانا رايحين منا هكذا رايحين نوليو بلو سيريو منا هكذا رايحين نحلوا المشاكل منا هكذا نوعوا مثلا في الاقتصاد نحسنوا الزراعه التعليم على بالك في 100 الجامعه الاولى الافريقيه جامعه الجزائر لن تذكر داروا احصائيات عندهم اسبوع ولا في 100 جامعه الاولى ما كان حتى جامعه جزائريه يعني هذا سي عبد الوهاب يعني حتى جامعه واحده ما كانتش في المياه اللي يعني اللي جو افريقيا هذا اون افريك ماشي او موند. ما نروحوش حنا الماساتشوستس انستيتيوت اوف تكنولوجي ولا الكامبريدج ولا رانا نهضروا على الجامعات الافريقيه وشوف يعني لما تقارنوا مش مشكل في هذه المشكل ما هما الامكانيات اللي عندك بالامكانيات اللي عندنا حنا نورمالمون حنا كنا مع لافريك دو سود في القمه حنا نحكموا لافريك دو سود ربما تحكم 3 4 جامعات الاولى وحنا الخمسه السادسه ولكن روح اسال المسؤولين اليوم نتاعنا حنا اللي في الوزارات نتاعنا هذولا واللي يقول لك حنا ما نستعرفوش بهذا التقييم ولكن لما تروح للفوتبول لما يقولوا لهم راكم ملاح في الفوت ولا في الغناء هذيك ولا يشكروهم يقولوا راه تقييم مليح لما التقييم ما يجيش في صالحهم يقول لك راهم لي كريتير هذوك بعد مش يعني هذا الواقع نتاعنا اليوم. يعني رانا نشوفوا باللي يعني واقع كي طري غراف سي عبد الوهاب ان الجامعه الجزائريه لم تذكر حتى في 100 جامعه افريقيا. ما كانش والطالب اليوم واش يدير يعني راهو يشوف مثلا المحيط اللي راهو فيه غير منتج ما عندوش علاقه مع مثلا مع الصناعه ما عندوش علاقه مع العالم الخارجي الا هكذا دراسات هكذاك ناقصه من المحتوى نتاعها وشهادات توزع واحصائيات رانا عندنا 1.5 مليون طالب ولكن 1.5 مليون طالب واش دير بهم كامل الا كان ماهمش متكونين صح وما يخرجوش غدوه يساهموا في الانتاج والاختراعات هذا هو المشكل. احنا رانا حتى الاحصائيات هذه اليوم عندك جامعات كثر ولكن وين هما الكلاسمون تاعهم هذا المسؤولين يعني لازم ولكن المسؤولين اليوم حنا ثاني رانا نسالوا في اسئله بديهيه هاد المسؤولين عارفين بلي راهم يربحوا في الوقت اللي يطلع ريكتور ولا اللي يطلع مينيستر ولا اللي يطلع ديريكتور سونترال ولا راه قاعد يستفاد ويبني وينجح فيه ولادو ويفافوريزي فيهم هذا هو الواقع اليوم هذا اللي رانا حنا سير لو تيرا هذا واش نشوفوا ما شفناش رجال واقفين يعني وساهرين على التطور هذه ما شفناش ربما هذه في بلدان اخرين صح شفناها هنا مازال ما شفناش. ويعني السؤال الاخير سي عبد الوهاب هذه ظاهره تاع العنف يعني لو فينومين هذا دو لا فيولونس اللي راهو يزيد في لا سوسيتي الجيريان ورانا نشوفوه يعني في كل المجالات ا تو لي نيفو رانا نهضروا اليوم
يعني لا فيولونس في لي زونيفرسيتي كومون يعني دي اجون دو سيكوريتي utilisent de la violence contre des étudiants qui sont là normalement كيفاش راك تقول في الكلام تاعك ils sont là pour les protéger يعني وعلاش هذا التزايد تاع الظاهرة هذه وعلاش وصلنا للظاهرة هذه يعني تاع العنف في كل المجالات. هذه هي الانستابيليتي بوليتيك هذه تبدا هكذا. انت شفت في تونس مثلا الشيء اللي نوض يعني هذا بما يسمى يعني بهذا الربيع العربي ولا حاجه، واش اللي نوضوا البوعزيزي هذا يسميوه لي في بابيون، يعني تاثير الفراشة، يعني من حاجه صغيره لما يعود النظام هش وماهوش مبني على الصح، يعني حجره واحده تريب البنيه كامله. يعني البوعزيزي هذاك حقرته بوليسيه مشى من الغضب، هذاك مسكين عوار من الغضب هذاك شعل ذاته فانفجرت تونس كلها. هذه احنا ثاني توصل عندنا بالنظام هذا راح نوصلوها لاستابيليتي، اي في الصحراء لي شومر في ورقله، اي في تيارت، اي في دي جروب دو فيولونس في قسنطينه، اي في يعني في تيزي وزو، اي في بويره، مع هذوك الاساتذه عندها اسبوعين مثلا ولا اسبوع مع الاساتذه هذوك المتعاقدين. يعني هاد الانستابيليتي الا كان ما تغيرش النظام يعني وبقى شكيب خليل يدور في الزوي والرئيس غايب ومانيش عارفين منه اللي يسير في البلاد هذه، لا باسكو ما عندكش اللي يحاورك بجديه. ولكن هما سي عبد الوهاب يعني يقولوا لك هما باللي احنا نو سوم لا ستابيليتي، احنا هو الاستقرار وبدون احنا يعني البلاد تروح فيها. لا هكذا قالوا لنا إليا نهار جا العهده الاولى نتاع بوتفليقه، قالوا لنا احنا نضمنوا لكم باللي راح نتوليو قوه اقليميه، يعني وباللي الاقتصاد تاعنا يولي قوه اقتصاد والزراعه تاعنا نعودوا. هذو الوعود يعني شبعنا منهم، واليوم ولينا تشوف ولا اليوم يقول لك وين هو الاقتصاد، وين هي كاليفورنيا، ولينا اليوم خايفين من المديونيه، غلاء المعيشه زاد، واحد ما يحارب لانكومبيتونس، ما عندكش حتى المسؤول يعني من هو اللي لا بريزيدونس من هو اللي تتكلم معاه اليوم، ما عندك حتى وجه يعني اللي هو مسؤول على هذه. درك الناس لما ما عندكش انت مسؤول يتاخذ القرار ويعطيك حقك، فهاد الانستابيليتي تتكاثر يعني كيما المرض لما ما عندوش العلاج نتاعو ما عندوش المقاومه راه ينتشر. سي عبد الوهاب كيفاش راك تشوف يعني الفيتور تاع الطالب الجزائري يعني ليتوديون الجيريان كيل سون فيتور دون دي سيركونستانس كون اون تران دو فوار يعني الان مع تزايد العنف؟ والله ليتوديون الجيريان غير ضحيه كبيره يعني، حطموا له المستوى نتاعو ديجا ضعيف، وهذه وقتها حطموا له يعني المستوى نتاعو وين عندنا يعني الدراهم بزاف، وين كان الدراهم كثار ولاباس علينا يعني المداخل نتاع البلاد لاباس عليها، ف ولاو يتلاعبوا به يعني يعطيو له في شهادات بدون ما يتعبوه ويستحق الشهادات هذيك ويتكون ويخرج الاقتصاد، وما كانش اقتصاد يعني حتى ما دارولوش اقتصاد. واش يديروا بك انت يعطيوك شهاده وما كانش اقتصاد وين تروح؟ فاذا يعني المستقبل نتاعو والله شيء مؤسف يعني. كثروا له الجامعات وزعوا الشهادات، والمجال اللي يروح يتكون فيه ولا يشتغل فيه راح الشوماج ولا المشاكل هذه نتاع الحروب على الحدود يبعثوه يسبب في الحدود. هذا هو اللي بقى. شكرا سي عبد الوهاب، بارك الله فيك. اكيد نشكر الطاس الاستاذ عبد الوهاب زعتري يقول كي هنا ذا مسناودي ثاثا مساذا ذا سلماد ذي سداويث نقسنطينه بروفيسور لونيفرسيتي دو قسطنطين يعطيكم الصحه. مثقم ما كيدنا نبوضر ثاقارا بوهيل بوساقي كانت شكرا مس مزيان عبان ذا نغماس ايديك شمني كنا غسيل الجزائر مس زين الدين عماروش ذن الماد ذي سداويث انتو فيرتس مس مزيغ ثمسويث ذن الماد ذي سداويث انتو فيرتس ولاد نتا مسلم مس عبد الوهاب زعتري ذا سلماذ ذي سداويث نقسنطينه. يعطيكم الصحه مثقم من كيدنا او نديني غير ثمن اللي ان شاء الله قيمه ذي لهنا ربي. السلام عليكم ورحمه الله. ثاني مرثنا.